ايوه. تو قلنا احنا هذه مال مقابلتنا la gare هذايا. هذاك la gare هاك محطة سوسة ايش. يعني نوقف هنا سيدي، يعطينا زاد بسطه اخرى هنا، يعطيك الصحة. قبل ما نحكيو على الجرد هذه ميزانها الشجرات قدم هذوما هنا. هذه مقابلتنا قلنا باقي هذيك سكولت لانجار. سكولت لانجار. سكولت لانجار اللي هي كانت قبل البنات هكا. كانت البنات هكا صار. بنات سكر ما يدبش هذيك، بنات برك. وكانت من هنا bon التاريخ نتاعها نرجعوا له نرجعوا لجوجل تلقاوه، هذا الحقيقة مش مستحضره. اكيد. لكن عشته. وعندك هذيك دار الماء. كان في بلاصة دار الماء كان terrain vague. كان terrain de sport نتاع سكوت لانجار. Terrain de sport تاع سكوت لانجار هذا. كان سكوت لانجار يجي يلعبوا sport هنا. خاطر الساحة نتاعهم صغيرة ما. ولا تو تبني هذا. لا مش تو عاد تقريبا عوام 70 70 ولا معناتها تو par rapport سكوت لانجار. معناتها par rapport سكوت لانجار لهنا يجوا يلعبوا sport. يلعبوا ويخرجوا منا ولا من غادي يعملوا sport غادي. ومن بعد خذتها شركة الماء وعملت الادارة نتاع الماء نتاعها. هذه البطحه نتاع un certain جالياني. جالياني زوز. Donc هنا زاد كيف كيف il faudrait معناتها avoir recours للجوجل وللواحد باش نعرفوا التاريخ نتاعو. لكن الاسم موجود. هذا اسم ايطالياني، هذا جالياني. جالياني فرنساوي ايطالياني تقريبا كيك. ايوا حط كيك تنقول لك. سي رؤوف مسيك بالخير. السلام عليكم. انا رجعت. وهذه يعني من قبل البطحه هذه. هذه من قبل البطحه كانت جرده، هي كانت جرده وردوها جرده، كانت جرده ردوها بطحه. كانت هنا كانت الشياته هنا. هي احكي لي هنا يقعد الشياته هنا. كانت الشياته هنا، وهذه جرده، كانت جرده كيما جرد سيدي يحيى، كيما جرد سيدي بوجعفر، لكن c'est وسط centre معناتها بطحه نتاع لانجار، كيما البطاحي نتاع اللانجارات الكل نتاع العالم. بطحه كل لانجار في اوروبا قدامه بطحه ديما place de la gare. يخرجوا من المحطة من اللانجار يقعدوا هنا يستناو. وهذه توا قبلتنا، هذه توا محطة سوسة، محطة سوسة. La gare de Sousse. La gare de Sousse صبري تبنات en 1910 1911 1909 حوالي هكاك العشريه الاولى نتاع القرن العشرين، فهمت. وتأسست inaugurée 1911 من رئيس فرنسا في الوقت هذاك، فهمتني، اسسها. هذه يا سيدي صبري تعمل فيها ال train والخط نتاعو كيما نقولوها سوسة تونس لهنا، وخط صفاقس على اليسار. على اليسار يعطيك الصحة. وخط صفاقس عملوه على اليسار، يقول القايل صفاقس كي تشق هكا تلقى صفاقس. علاش عملوه على اليسار غادي؟ لأنه من هنا فما طلعة. Partie دي فيها السعدة يعني. السعدة، سعدة المديخ البلاد سوسة ما في سعدة هي. في سعدة. Donc سعدة باش ترجع من غادي باش تمشي صفاقس. Donc قبل كانوا ترينوات بالواحد بال charbon. Charbon صح ايوا. بال vapeur وكل شيء. القوة ما عندهمش القوة الزيادة اللي يجبد باش يطلع للصعده، كان كل صعده فهمتي جهد يطلع ال train. Donc اش عملوا؟ عملوها داروا بها من هنا وشيرت السويس من غادي وشيرت من هنا. على السويس ولا على البرد وعلى السويس terrain plat عداو منه من غادي. Donc عملت اللانجار هذايا donc 1910 1911 خدموا فيه التوانسة في الوقت هذاك. مسموح لنا نصوروا طريف هنا في البطحه في ال hall نتاعو ولا مش مسموح لنا؟ ما خير كيف في ما ونش الواحد في ال KGB ولا في ال CNI. ما ناخذ فكرة نعشني. هذه محطة يعني La gare، La gare de Sousse. اي برا ادخل. قلت لي 1910 1911 صح. جا من هنا خلينا ناخذ ساعة القهوة هذاك وهذاك نحبوا احنا نركزوا. ليش حكيت هذا؟ هذاكم c'est le réseau ferroviaire نتاع تونس كاملة. Voilà. او سبيتلا، جلمه، سيدي سعد، حاجب العيون. هذا اللي ربطه بال train هذايا؟ هذا يربطهم ال train قبل وقت اللي فرنسا عملت le réseau ferroviaire، معناتها الشبكة الحديدية اللي في تونس. ساكن ويوصل حتى لسبيبه وحتى لتالا وحتى لقفصه وحتى من هنا هكا la suite. هنا زاد كيف كيف. هذا من هنا هذاك او هنا شرت حتى ولا نحن لمحه برا سي فوزي، مش مشكلة تونا، فهمت؟ اما هي كتابلو ميزان برشا التابلو، فهمت؟ اي juste ادخل داخل باش نعمل طرح. ناخذ فكرة على السلام عليكم ورحمة الله. صوروا برا، يعني صوروا برا، صوروا برا. بعد اذنك. انا ممنوع اني فيها باش تصور من بعيد. علاش ممنوع؟ بربي سامحني، الناس اللي كنتي عندك شيء معقول، اني داخل للسيارة مانيش centrale nucléaire داخل هاني باش ناخذ.